كل ما نغم فهو موسيقى. لو ضرب بمسمار على الصخر طن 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 هذه موسيقى. هذه الأنغام التي يدخلونها الآن بحجة أنها مؤثرات عن طريق الكمبيوتر والحاسب الآلي هي أشد تطريبا من الآلات الوترية، فهي موسيقى سموها ما يسمونها، فهي حرام. يأتون بأصوات أجهزة تظهر الحزن، تظهر الأسف، تظهر كذا كذا، تهيج الناس. فهي هذه من تسربات أفكار الصوفية وطرائق الصوفية. حتى اخترعوا في بعض القنوات التي تسمي نفسها قنوات إسلامية، اخترعوا موسيقى بالفم، يتنتن بفمه، يتنتن، يضع إيقاعات موسيقية بماذا؟ بفمه. والأسف كما قال ابن القيم رحمه الله وأورد في إغاثة اللهفان: فبتنا على سنة المصطفى وباتوا على تنتنا تنتنا.